اللمسات الاخيره. صافي هذا. الاخيرة باش هاد les séries. هذا قرب باش هاد les séries دابا. قرب المحطة هذا صافي. لا والله. تقريبا بقات لي شي ثلث ساعة ولا نص ساعه. ها هو هو هو. تسناي مولي. شاب. مرحبا. واه واه واه. جميع مرحبا بنا ينساونا كورونا كورونا. اللي جا الاثنين توريكا. بغيتي شي طويجين. ربيع. واه واه دوك خوتنا وحبابنا الله يعمرها دار. خويحي السر. جيراننا هادوك وجيرانك انت في الاربعه. الله يعمرها دار. حنا جيراننا في الحومه وانت جيرانك في الاربعه. حنا جيران. وعرف جار على جارو. اقول لي مولاي حميد كيجي راه الوقت يا صاحبي، راه الغلا يا خويا، الدجاج غالي، اللحم غالي، الخضرة غاليه، ال dessert غالي، الله يجيب السلامه. الله يجيب السلامة. والجفاف. الله يجيب شي عام زين. امين امين. نساو فيه هاد الهم. يخلف الله كل شيء. الله كل شيء ثاني نلقى هادشي تعاون. واه واه واه. الله يبارك فيك. وقع ليه بحال عام البون. ايه. واش عقلتي نهار كان؟ واش عقلتي النهار كان كذا. الشحيمان انا سيدي. واه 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 واه، هذيك هي كلشي، هذيك هي الزويته. هي. هذيك هي زيت لوسيور ديال الطاجين. زيت البلدية ديال الطاجين هذاك اللي في السوق. يا مولاي احمد علاش اللحم ما تيتغسلش؟ قليل تعرف هذه المعلومة هذه. اللحم راه باقي جديد. يعني ما كاين لا في الثلاجة لا في والو. هذا الذبيحة ديال هذا الصباح. مع التوابل. ما تيبغيش اللحم تغسلو، لا غسلتيه بحال لا تي بحال قتلتيه. كواك الله يعطيك الصحة. انا سيدي. تيضحك المعلم. امين يا سيدي يا با الحاج، الله يحفظك بالصحة والراحة، الله ينفعكم. قول لي يا مولاي احمد بحال تطيبوا نتوما الطاجين، نتوما راه الطياب. حسب. الطاجين ديال البوفريه تنهضر معاك انا على البوفريه دابا. هذا تقريبا هذا 20 درهم يا بو الزين. طياب وزويته وكاين فين ياكل. هذا 30 درهم. هذا 30، هذا كبير تبارك الله، هذا نيت. هذا شحال من الناس ياكلوا دابا تبارك الله. هذا شي حسب الناس ولا 16 يبعد عليه الله. واه واه يكونوا وكالة. هادو دوك اللي ما كيشريو التبن. هادو ما كيشريو التبن ب 110 ريال. هادو تياكلوا ديالهم. ياكلوا ديالهم. هكاك. واللي تيشري التبن مسكين ياكل بحال هذا. بحال هذا. ثلاثة بلدية انا مسكين. قول لي يا مولاي احمد، طلعت على انه اللحم المعزي بدا تيخلع عندكم هنا انتم اصحاب الطواجن، كان هو ال numéro 1. اييه. دابا ولا هو لا اللحم المعزي دابا راه على حسب الطبيعة والشتا. قالوا لي كان غير 45 درهم الكيلو تقريبا باش كان، وكان هو ارخص لحم هو المعزي. دابا راه داير القرون. قال لي قل، قال لي حتى هذا الجفاف ساهم بانه اللحم المعزي ما يبقاش. قال لي الناس اللي كانوا تيكسبوا الماعز كانوا في الجبال وضربوهم الزلزال، كاين اللي هاجر، كاين اللي ماتوا ليه، كاين كل واحد الله يكون في العوان اش واقع ليه. راه ياكل دايرة هذاك الشيء وصلت الوقت. كيف؟ هذاك الشيء وصلت الوقت الحمد لله. دابا الا جينا نحسبوا لهاد الطاجينه مولاي احمد غادي نقولوا واحد ربعه اللحم شحال تقريبا؟ غادي نقولوا واحد ربعه اللحم دايرة 500 ريال. 500، وهاد الخضرة هادي تقريبا شحال ديال الخضرة؟ تكون شي 10 دراهم. فايدة. ها؟ فايته الخضرة غالية، نقولوا شي 15 درهم. 15 درهم على 5 25 شحال؟ 15 على 25 هي هي 40. هي 40. 40 درهم. زيد 40 درهم في الثياب. والخبز واتاي والمسائل هي قول 80 درهم، وراه طلع رخيص. الا بغيت تاكلوا الناس راه 20 درهم للواحد. للواحد، وراه طلع رخيص. دابا الطاجين الا بغيت تاكلوا في شي مثلا في شي بلاصه، شي restaurant او شي حاجه، راه غادي تحسب لك واحد 200 درهم تقريبا باش غادي يطلع عليك. راه بتخلص ضريبه، بتخلص الخدامه. وهنا ما كاين ضريبه. واه واه واه، واش نتوما تياكلوا الناس في الحال سخون؟ Oui. واه، هنا ما تيتسوقوا الناس لهذا الشيء هذا. الجري والزبيب. هذا باش بيطيب. الزبيب. وبصله. والبصله. واه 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 واه. بحال الطاجين اللي بغيت تاكلو الفوق، شحال خصك ليه؟ تبارك الله، شي هكا. هذا اللي تاكلو ب 60 درهم، تاكلو ب 100 درهم. وراه 100 درهم راه باقا القضية مرخوفه شويه. حسب الكراو، حسب الطبيعه. ولكن هي النغمة اللي كاينه هنا ما تلقاهاش شي بلاصه. ما هي كلشي. واه واه واه، شنو هي ديال مولاي احمد؟ السكنجبير والبزار، التوابل المغربيه. واه واه واه، ديال البلاد، هادشي كلشي بلدي. طبعا على سيدي. 100 dirhams un sur. ها 100 درهم. 5 dirhams. 5 درهم ولا 100 درهم؟ La photo. 5 dirhams. هذا غادي تسحب لي قوري، اخوك يا مغربي maroquino. دير لك فلوس حوايج طريق فرنسي. لا لا، ما عندي ما نكون ومنسوب ومنغوم ومبشور، سبحان الله العظيم، ها. ماشي بحال. ماشي بحال قرمج، ما عندي ما نقول. الله يخلي نظرة زينة، الله يخلي نظرة زينة، ما عندي ما نقول. هذا راه هو السبع ديال القنديال، ما عندي ما نقول. هذا سيدي. هذا الطاجين ديال جوج الناس. حتى هو ساعة مكانية، ما شحال فيه من كيلو؟ فيه شي ربعة اللحم، الله يجعل البركة، الله يجعل البركة. السمية ديال المعلم سميتو بو الحوايج، مصطفى بو الحوايج. الله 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 الله، سبحان الله العظيم، هاد الشعبية وهاد البساطة تتكون في شكاله ومديا مولاي احمد. واه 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 واه. ومولاي احمد، بغيت تقول شي كلمة الناس المحبين والمتابعين ديالنا اللي تيسولوا عليك وتيشوفوك داخل الوطن وخارج الوطن. نسلموا عليهم. الله يسلم عليك الخير. نوجه لهم التحيه، سمعتيه؟ اه. نطلبوا منهم يجيو يزورونا. مرحبا بهم هنا في الاثنين توريكا. لا لا لا. اللي بغى يتبرد ويتغرب، هادشي اللي كاين. وحتى لا ننسى مسك الختام، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وما تنساوش الاخوان partager الفيديو، abonner، تعاونوا معنا حتى حنا باش القناة تزيد لقدام وصلكم ديما الجديد. والله يحفظكم، الله يخلينا درجينا. السلام عليكم ورحمة الله.